السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس؟ على خير؟ الحمد لله. كيف كتشوفوا، عندي اليوم هنايا الخياره، تفاحه، كيوي، ليمونه باش نعملوا العصير. غادي نقشروهم ونقطعوهم على الطريقة هذه وغادي نعملوهم. وعندي الليمونه، انا الليمونه ما غاديش نعملها، غادي نعمل عقده الليمون. صافي، كنعملوهم في الخلاط ديالنا كاملين، و يعني كنعملو الكيوي وكنعملو تفاحة والخياره. وانا قلت لكم الليمونه غادي نبدلها بالعقده د الليمون اللي déjà عندي الوصفة ديالها في القناه. انا نخلي لكم هذا الرابط ديالها في صندوق الوصف، اللي بغاها نعرف. وصافي، هنا كنعملوهم ينطحنوا. هنايا كلشي كيقول لي: مهديه خايله، صورنا العصير، صورنا العصير. كلشي خصو يصور له العصير. هاي عملت العقده. كيشوفوا داك الخضرة ما كيعرفوها كيوي، ما كيعرفوها قرعه، ما كيعرفوها خياره، ما كيعرفوها avocat. كلشي كيسقسي شنو هذيك. هذيك الخيارة طبعا كيف كنعرفوا حنايا، الخيار تبارك الله غني بالفيتامينات وهادشي هذا، وكيحتوي على البوتاسيوم والمغنيسيوم، وكيقلل نسبه الكوليسترول السيء في الجسم، وكيصحح القلب، وكيمنع من الجلطات. المهم هو بحال هادشي هذا بنا، غير جبتكم واحد فتيوته وصافي. التفاح حتى هو تبارك الله غني، كيقول لك كل تفاحة في النهار ما تمشيش عند الطبيب، ياك؟ الكيوي عاود فيه تبارك الله vitamine C و vitamine E والبوتاسيوم، عاود هو كيصحح القلب. المهم داكشي كامل. الليمون تا هو vitamine C، تا هو مفيد للصحه، القلب، الشرايين، وفيه كيكافح حتى على الحصى في الكيلي. الناس اللي عندهم الحجر في الكلاوي مزيان الليمون ليلهم. صافي، كنعملوا العصير ديالنا يتطحن. الا مشيتو شفتوا الفوائد اللي في الخيار واللي في التفاح واللي في الكيوي واللي في الليمون، تقريبا مع فحال بعطيتهم كاملين كاملين، كيقويو القلب كاملين، الشرايين كاملين. صافي، كنعملوا العصير ديالنا يتطحن كيف كتشوفوا. انا هنايا ما اكتفيتش بواحد كيويه، عملت جوج كيويس لان جاني اللون ديالو باهت وانا خصني خضار. صافي، هنايا عملت جوج د كيويس وصافي. كنتمنى العصير ديالي يكون نال الاعجاب ديالكم. انا كيعجبني خاثر، اللي كيعجبو يكون خفيف يخففو. وصافي، انا في عود الليمونه عملت العقدة ديال الليمون كيف كتشوفوا. صافي، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. بالصحة والعافيه، وجربوها، غزال غزال.